هنايا رانا في قصر بني حماد، قصر الملك، ملك تاع المغرب الأوسط. هنا رانا في المعاضيد ولاية المسيلة. قصر عمره 1000 سنة. تبنى في أي عام عمار؟ 1007. وراح نوري لكم هنايا من الآثار، لأن القصر هذا كاين شي ناس يشوفوه يحسبوه كان حجرة برك. شوفوا الآثار كيفاش كان الحيط بكري، أو كان بال faïence ملبس. وش يسموه هذاك اللي يلبسوا به؟ زليج. الزليج. شو الآثار، شوف كيفاش كان الحيط مخدوم 1000 سنة. هذا اللي راهو مجبس به الحيط هو في عمره 1000 سنة. شو الآثار، ها؟ وكانت الأرضية ماشي كيما راكم تشوفوها درك، كانت هكا. هاوليك الزليج اللي كانت مخدومة به الأرض، ومنها راح للأندلس وراح الحرفة هذه. هاي لك شوف الأرض كيفاش كانت.